السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن مصير القرعة الأمريكية لسنة 2026، وكذلك يعني الذين يسألون عن متى التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. إذا بالنسبة للتساؤلات المطروحة من طرف الإخوة سوف نجيب عليها في برنامج اليوم، فلا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرف الإخوة والأخوات الذين هم مهتمون بمسار القرعة العشوائية الأمريكية، نؤكد في كلتا الحالتان، سواء القرعة الأمريكية لسنة 2026 وكذلك القرعة الأمريكية لسنة 2027، لا شيء يذكر، أي ليس هناك من أخبار جديدة. فقط أنا استقبلت أسئلة، أكيد هذه الأسئلة ضروري ومؤكد أنا عندما أتوصل بها أقوم بتنزيل برنامج للإجابة على الأسئلة التي هي متداولة عبر القناة، وأكيد هي جديدة تخص كل من هم معنيون بالفوز بالقرعة الأمريكية سنة 2026، وكذلك الإخوة الذين ينتظرون متى التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. لهذا أنا لبيت الطلب وأجبت بالواضح. إذا للإفادة أكثر وأكثر سوف أجيب بالمختصر المفيد. توقف القرعة العشوائية الأمريكية له أسبابه. هذا الجواب لمن ليس لديهم علم عن سبب توقف إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية، سواء DV26 وكذلك DV27. الأسباب سبق لنا أن وضحناها عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة، وضحنا نقاط مهمة عن ما هو السبب الذي قد تسبب في توقيف إجراءات القرعة الأمريكية على العموم، سواء DV26 وكذلك DV27. نحن مع الإخوة والأخوات الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2026 وينتظرون بفارغ الصبر. هنا نؤكد للإخوة والأخوات الذين ينتظرون المواعيد والمقابلات، الانتظار هو سيد الموقف في هذه الحالة، ليس هناك من حل إلا الانتظار، ونستبشر خيرا في القادم، لأنه القرعة الأمريكية تظل من بين الطرق المهمة التي يبحث عليها العديد من الإخوة والأخوات لكي يصل إلى الهجرة القانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن للأسف الشديد هي متوقفة إلى إشعار آخر، ولا يمكننا أن نعرف الوقت الذي ممكن أن تعود إجراءات القرعة الأمريكية إلى مسارها الطبيعي. إذن كل من هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2026 ننصح بالالتزام بالصبر، الانتظار، ونتريث ريثما إن شاء الله ننظر إلى ما هو مستجد إن شاء الله. وعندما سوف نتوصل بأيها مستجد، أكيد هذا سوف يوضح لنا من الطرف المصدر الموثوق التابع لوزارة الخارجية الأمريكية. عندما نتوصل بالمستجد سوف نقوم بإنزال برنامج لكم لكي تطلعوا على كل ما هو مستجد أنتم منتظروه لأجل إكمال إجراءات فوزكم بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2026، لأنني استقبلت العديد من الأسئلة من طرف إخوة وأخوات فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2026، وهم من بلدان مختلفة ومن جنسيات مختلفة. أكيد نتمنى لكم إن شاء الله مسار موفق، نتمنى أن يلبى
لكم الطلب أكيد لكي يعني تنهوا إجراءاتكم بخير وسلام، ولكن في بعض الأحيان الرياح تجري بما لا تشتهي السفن. هذا مثل. إذا ما على الإخوة والأخوات الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية والذين طرحوا أسئلتهم عبر القناة، أنا أجبتكم يعني بالواضح. نتمنى لكم مسار موفق، انتظروا ونستبشر خيرا في القادم، ولا داعي لكي تحبطوا أنفسكم، لأنه كل شيء بقدر وكل شيء في كتاب. ننتظر، وما بعد الصبر إن شاء الله سوف يأتي الفرج. هذا للتأكيد، لأننا نعلم بأنكم قدمتم وتنتظروا وفزتم وإلى غير ذلك، تنتظروا الإجراءات الأخيرة، ولكن هذا يظل ما بين قوسين. نتمنى أن تعود إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2026 لمسارها الطبيعي، وتلبى مطالب كل الإخوة والأخوات لكي يحققوا المبتغى والمراد في أقرب وقت ممكن، وهذا في أحسن الظروف والأحوال. نقطة كذلك مهمة أريد التأكيد عليها عن سبب توقف القرعة الأمريكية. هناك إخوة قد طرحوا هذا السؤال، وأكيد هم لم يطلعوا على البرامج السابقة عبر القناة. أدعوكم للعودة إلى هذا البرنامج أو هذه البرامج، وإن شاء الله سوف تجدوا كل ما هو مفصل عن سبب توقف القرعة العشوائية الأمريكية. والتوقيف إخواني وأخواتي هو مؤقت. عندما نقول مؤقت هنا نستبشر خيرا. التوقف النهائي هو شكل، والتوقف المؤقت هو في شكل. المؤقت ممكن أنه إن شاء الله نستبشر خيرا أنه سوف تعود إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية إلى مسارها الطبيعي، ولكن نحن لا نعلم ولا نجزم ولا نؤكد عن متى ممكن أن تعود إجراءات القرعة الأمريكية إلى مسارها الطبيعي. أما التوقيف النهائي فهو في شكل، وهو عكس التوقيف المؤقت. التوقيف النهائي مثلا هو أن القرعة الأمريكية توقفت يعني بصفة نهائية. هذا للتأكيد، لأن هناك بعض الإخوة والأخوات لديهم يعني قنوات عبر اليوتيوب، والإشكال أنهم يقولون بأن القرعة الأمريكية انتهت. نجيب هؤلاء بأنه القرعة الأمريكية متوقفة مؤقتا، ولازم أننا نصحح المفاهيم المغلوطة بأن القرعة الأمريكية قد توقفت. القرعة الأمريكية لم تتوقف نهائيا، هذا للتأكيد، بل هي متوقفة مؤقتا، ولا نعلم متى سوف تعود الإجراءات. وهذا أكيد قد يسير بنا إلى أن نستبشر خيرا في القادم. يسير بنا إلى أن نستبشر خيرا في القادم، ولا داعي لكي نحبط، ولا داعي لكي نقلق. وإن شاء الله ممكن أنه المجريات القرعة العشوائية الأمريكية مستقبلا أنها تعود إلى مسارها الطبيعي أفضل وأحسن. وأكيد قرار ترامب لإيقاف أو تعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء قرعة أمريكية أو تأشيرات متعلقة بعلم شمل عائلي وتأشيرات أخرى متعلقة كذلك بالهجرة، هذا فيه إعادة النظر إلى كل من هم مهاجرون جدد مقدمون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة قانونية، سواء عن طريق القرعة الأمريكية أو بشكل آخر، لم شمل عائلي إلى غير ذلك. هذا للتأكيد. ليس القرعة الأمريكية الوحيدة التي يطالها يعني التوقيف المؤقت، بل هناك تأشيرات أخرى، وأكيد مصالح الهجرة ووزارة الخارجية الأمريكية تنسيق محكم بينهم لأجل إعادة النظر والنظر في دراسة ومعالجة الملفات المعنية بأصحابها إن شاء الله، والذين هم مستقبلا سوف يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد كل من سوف يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا عن طريق الهجرة سوف يعاد النظر في ملفه مرات ومرات إلى أن
نصل هل يستحق الحصول على التأشيرة بنعم أو لا. في حالة أنه يستحق أكيد سوف يحصل عليها، في حالة لا لن يحصل عليها. لهذا التوقيف هو مؤقت، وما بعد هذا التوقيف المؤقت سواء للقرى الأمريكية وكذلك تأشيرات أخرى للهجرة إن شاء الله خير، نستبشر خير في القادم. وهذا نظام تشتغل عليه وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون أو قانون شؤون الهجرة الأمريكي، ونتمنى إن شاء الله أن تعود كل إجراءات الهجرة إلى مسارها الطبيعي. أما بالنسبة للإخوة الذين هم يسألون عن القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027 عن متى ممكن التقديم عليها، ليس هناك من تاريخ أو موعد محدد تابع لمصدر موثوق لوزارة الخارجية الأمريكية. ليس هناك من أيها خبر يؤكد عن التوقيت المحدد للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. كل شيء متوقف، ولكن نؤكد نستبشر خيرا عندما سوف نتوصل بتاريخ محدد من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي محدد للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. سوف أوافيكم به أول بأول عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد، لأن هناك إخوة ينتظرون وينتظرون في كلتا الحالتان، سواء القرعة الأمريكية لسنة 2026 الإخوة والأخوات الفائزون بها ينتظرون قلقون، أكيد لديهم ترقب إلى غير ذلك. ننصح بالصبر والانتظار، وكذلك الإخوة والأخوات الذين ينتظرون كذلك بترقب عن موعد التسجيل أو التقديم في القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2027. إذا في كلتا الحالتان نتمنى أنه الأمور تعود إلى مسارها الطبيعي. كل شيء هو متوقف مؤقتا. توقيف القرعة الأمريكية على العموم ليس توقيف نهائي بل مؤقت. أتمنى أن تتفهموا هذه النقطة، وأكيد تنتظروا ريثما يتبين لنا الخبر الجديد الذي نستبشر فيه خيرا في القادم من الأيام والأشهر والأسابيع المقبلة. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي أجبت عليها واضحة، وفي حالة لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. أما عن القناة فمحتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.